مجمع البنات 26/12 اللاذقية. الله محيي الجيش الحر، نحن معكم للموت، يسقط بشار الكرد.